معك رانيا تريكي، متحصلة على شهادة الأستاذية في الدراسات التجارية العليا اختصاص مالية من المدرسة العليا للتجارة بصفاقس. خدمت بالدبلوم نتاعي، حبيت نجرب تكون عندي المشروع الخاص بيا، حاجة متميزة مش موجودة جديدة. donc بالوقت لقيت l'idée وجربتها نجحت، ومن غاديك تحصلت على شهادة في إثبات الكفاءة المهنية في اختصاص حرفي صنع المنتوجات المزخرفة، تحصلت عليه من وزارة التكوين المهني والتشغيل. من خلال هذاك تحصلت على كنت هو اللي مكنني باش سجلت في سجل الحرفيين والمؤسسات الحرفية في قطاع الصناعات التقليدية بوزارة السياحة والصناعة التقليدية. المنتوج متمثل في مواد منتوجات مزخرفة متعددة المنتوجات، فيها les paniers de pain، فيها des paniers décoratifs، فيها les petits couffins، dragées، des coffrets، وكله فيها لمسة تونسية. ال matière première هي الخيط، واللمسة التونسية ديما معناها ترجعنا للتراث. ومن غاديك معناها بدا المشوار والحمد لله. تنجموا تتبعونا، تشوفوا المنتوجات الكل موجودين على ال page Facebook. نجم نعطيكم الموقع www.facebook.com/art.house.tn. تلقاو les articles الكل. numéro الرقم الهاتف نتاعي اللي تنجموا تتصلوا به عليا هو 27 072 534، 27 072 534. تنجم يكون حتى منتوج عجبكم ولا حاجة sur mesure، ينجم يكون emballage، حاجة جديدة مش موجودة نجموا نطبقوها. مرحبا بكم.